السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب دايما بخير. ان شاء الله في الفيديو ده هنشتغل مع بعض شنطة كروس سهلة وجميلة بغرزة الكلاستر. انا معايا القاعدة مجهزاها على الشغل على طول، وهستعمل في الشنطة دي خيط المكرمية القطن اهو. ده شكله من قريب. الفتلة اللي معايا فتلة رفيعة، مش فتلة مش يعني اقل من الوسط، دي مش وسط، دي اقل. انا هستعمل معاها ابرة مقاس 4 اهي. تمام. ومعايا القاعده زي ما قلت لكم جاهزه على الشغل ومدعماها بالبوري اهو. انا مدعمه ببوري 4 مللي اهو. تمام. القاعده جاهزه على الشغل على طول، والقاعده ليها فيديو معانا على القناه شرح بالتفصيل. هحط لكم طبعا الفيديو بتاعها لو انتوا هتشتغلوا القاعده بنفس الطريقه. انا بداتها بغرزه الحشو المزدوجه، عملت من غير عدد، اشتغلت عدد سلاسل بطول 13 سنتي اللي هو من المسمار ده للمسمار ده. بعد كده عملت تزايد في كل جنب 4 غرز في اول سطر، وبعد كده اشتغلت التزايد بتاعنا اللي احنا متعودين عليه. انا اشتغلت القاعده دي حلزوني، اشتغلت 5 سطور. تمام. طول القاعده كلها 21 سنتي بالظبط، والعرض بتاعها 7 سنتي. تمام. ده المقاس اللي هنشتغل عليه. انت طبعا ممكن تشتغلي المقاس اللي انت حابه، تكبريها تصغريها، تعرضي القاعده او تخليها اطول من كده براحتك انت حسب المقاس اللي انت بتشتغليه. كمان انت ممكن تشتغلي الشنطه دي باي خيط من الخيوط الموجوده عندك، لكن يفضل ان انت تشتغلي بخيط شويه يكون سلس كده في الشغل، ما يكونش ناشف، علشان طبعا الغرزه تتشكل معاكي وتاخد الشكل بتاعها ويكون شكلها مظبوط. تمام. انا وصلت للغرزة الأخيرة. طبعا البنات المبتدئة ممكن تعلم بداية ونهاية الغرزة علشان تكون عارفة هي بتبدأ الشغل فين. دي الغرزة الأخيرة بتاعتي، وهبدأ أشتغل بغرزة الكلاستر. وأول سطر هيكون في الحلقة الخلفية. هنيجي هنا في أول غرزة هتقابلني بعد الغرزة الأخيرة اللي أنا اشتغلتها في السطر، هاجي في الحلقة الخلفية وهشتغل غرزة حشو وفوقيها سلسله كارتفاع لبدايه السطر بتاعي. طبعا عشان انا شغاله حلزوني ببدا البدايه دي، لكن لو انتي قفلتي سطور القاعده ممكن تبداي بارتفاع سلسلتين او 3، او اللي هو ارتفاع غرزه العمود بلفه. انا عشان شغاله حلزوني بدات بغرزه الحشو وفوقيها سلسله عشان تديني شكل العمود. هاجي في نفس المكان هلف الخيط على الابره، هنزل هسحب الخيط اهي مره، وهطلع من حلقتين هيتبقى معايا 2. هلف كمان مرة وهنزل في نفس المكان، هسحب الخيط وهطلع من حلقتين هيتبقى معايا 3. المرة التالتة هسحب الخيط وهطلع من حلقتين هيتبقى معايا 4. هطلع من الأربع حلقات مرة واحدة وهقفل عليهم بسلسلة. واول غرزة بس اللي بتتكون معايا او بيتبقى معايا على الابرة 4 حلقات. بقية الغرز كلها بيتبقى معايا 5، لكن اول غرزة 4 بس عشان بيكون معايا الارتفاع، وبشتغل الارتفاع وجنبيه 3 عمود ناقصين علشان اجمع الحلقات بتاعتهم في الاخر كده. لكن بقية الغرز بشتغل 4 عمود مش 3 هنا، عشان الارتفاع بيكون الارتفاع هو الغرزة رقم 4، لكن بقية الغرز بشتغل 4 عواميد ناقصين وبجمع الحلقات بتاعتهم في الاخر. تمام. هنشوف ازاي. بعد السلسلة دي بلف الخيط، بعدي غرزة التانية، باجي على التالتة في الحلقة الخلفية. تمام. بسحب الخيط اول مرة، بطلع من حلقتين، بلف الخيط، بنزل في نفس المكان، بسحب الخيط وبطلع من حلقتين. المرة التالتة بسحب وبطلع من حلقتين، معايا كده 4، لازم يكون معايا 5 حلقات، فبلف الخيط للمرة الرابعة وبنزل نفس المكان، بسحب وبطلع من حلقتين، معايا 5 حلقات، بطلع من ال5 مرة واحدة وبقفل عليهم بسلسلة. تمام كده اتكونت معايا غرزة الكلاستر. بعد كده هنلف الخيط، هنيجي نشتغل غرزة الكلاستر اللي بعد كده. بفوت من تحت غرزة 2 واول سطر بس هو طبعا عشان انا شغالة على القاعدة. بعد كده الشغل بتاعي كله بيكون بين غرز الكلاستر، بيكون الموضوع اسهل من اول سطر بكتير. او بلف الخيط، بفوت غرزة التانية وباجي على التالتة، بدخل في الحلقة الخلفية اهو، معايا 3 حلقات، بطلع من حلقتين، بلف الخيط كمان مرة، كل مرة بلف لحد 4 مرات وبطلع كل مرة من حلقتين، وببقي بقية الحلقات على
الابرة لحد ما يتكون معايا 5 حلقات اهو 5. بطلع من ال5 مرة واحدة وبقفل عليهم بسلسلة. تمام، ده السطر الاول كله هنشتغله بنفس الطريقة دي في الحلقة الخلفية. هنعدي غرزتين وهنشتغل في التالتة، وغرزتين وهنشتغل في التالتة، وهكذا لحد ما نخلص السطر كله. انا هكمل السطر الاولاني وهرجع لكم نقفله ونبدأ السطر التاني سوا. وصلت لنهاية السطر الاول من غرزة الكلاستر. الشكل بقى كده تمام. هنيجي بقى وهنقفل فين؟ المفروض ان احنا هنبعد عن الارتفاع وهنيجي فوق غرزة الكلاستر بالظبط وهنقفل. شايفين الحلقة دي اللي بين سلسلة الارتفاع وبين السلسلة اللي احنا قفلنا بيها على ال5 حلقات او ال4 حلقات اللي في البداية. بنيجي في حرف الفي اللي في النص ده اللي هو فوق غرزة الكلاستر بالظبط، بندخل فيه وبنسحب منزلقة وبنقفل السطر بتاعنا كده. السطر اتقفل معايا. طيب السطر التاني والسطور اللي جايه كلها انا بشتغل الغرز بتاعتي بين غرز الكلاستر هنا في الفراغات اللي بين الغرز دي. ما بشتغلش في اي حرف في ولا فوق راس اي غرز، انا بشتغل في الفراغ ده. ازاي؟ عشان اوصل للفراغ ده لازم اخد منزلقه. هاجي جوه الفراغ ده هدخل وهسحب منزلقه عشان اكون في المكان ده بالظبط وابدا شغل على طول. بعد ما دخلت واخدت منزلقة هاخد ارتفاع 2 سلسلة، ممكن يبقوا 3 طبعا. ارتفاع العمود بلفة ممكن يبقى سلسلتين وممكن يبقى 3. انا بشتغله 2 علشان ما يكونش ظاهر قوي. تمام، بعد ال2 سلسلة بلف الخيط وباجي في نفس المكان الفراغ ده، بدخل بسحب وبطلع من 2 كمان مرة، بطلع من 2 كمان مرة، بطلع من 2. واول غرزة زي ما قلنا هي اللي بيكون فيها بس 4 حلقات وبشتغل 3 عمود ناقصين زائد الارتفاع بتاعي بيكون هو رقم 4. معايا 4 حلقات بطلع من ال4 مرة واحدة. طبعا لو انت جربتي ان انت تعملي 5 عواميد او 4 زائد الارتفاع بتكون الغرزة دي شكلها كبير عن بقية الغرز وبيكون شكلها مش لطيف. تمام، بعد ما سحبت الخيط بقفل على الحلقات بتاعتي بسلسلة. تمام اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بعد كده بلف الخيط باجي على الفراغ التاني اهو، بنزل وبسحب بقى العواميد بتاعتي اللي هم ال4 عواميد اللي ناقصين، بيكون عددهم بقى 4. كمان مرة اهو بطلع من حلقتين، مرة كمان بطلع من حلقتين، والمرة رقم 4 علشان يتكون معايا في النهاية ال5 حلقات اللي على الإبرة دول. كل الغرز اللي جاية لازم يكون معايا 5 حلقات. بطلع من ال5 مرة واحدة وبقفل عليهم بسلسلة. بصوا شكل الغرزة اهو بدأ يكون اوضح من السطر الاولاني. كمان مرة بلف الخيط باجي على الفراغ اللي بعده او المكان اللي انا هشتغل فيه الغرزة. بصوا انا بدخل فين، بسحب، بطلع من حلقتين، كمان مرة بطلع من حلقتين، مرة كمان بطلع من حلقتين، مرة كمان، ولحد 4 مرات بيتكون معايا ال5 حلقات دول. بطلع من ال5 مرة واحدة وبقفل عليهم بسلسلة. بصوا مكان الغرز فين؟ في الفراغات اللي بين الغرز. السطر اللي بعده بقى كمان بنشتغله برضو في الفراغات الفاضية دي اللي بين الغرز. تمام، ده السطر التاني انا هكمله ولما اوصل لنهايته هقفل فوق غرزة الكلاستر بالظبط. هبعد عن الارتفاع خالص وهبعد عن السلسلة اللي هي في النص اللي مكونه لي الفراغ ده. هاجي فوق غرزة الكلاستر نفسها وهقفل في المكان ده بالظبط بمنزلقة. يعني كل سطور هتتقفل معايا. تمام، وهكمل شغل لحد ما اوصل للمقاس اللي انا محتاجاه. تقريبا بيكون في حدود من 20 ل 21 سنتي تقريبا. انا هشتغل وهرجع لكم عشان اقول لكم اشتغلت كام سطر، وكمان نشوف الشكل ونشوف الخطوة اللي جاية معانا هنشتغلها ازاي. وصلت بطول الشنطة للارتفاع اللي انا محتاجاه. انا وصلتها ل 19 سنتي. تمام، ده شكل الغرزة، ده مكان القفلة في الظهر، ده شكلها من قدام اهي. خلاص دي اخر غرزة في السطر. انا اشتغلت 13 سطر بالظبط. هقفل بقى السطر بتاعي. هاجي هنا فوق اول غرزة كلاستر، حرف الفي اللي فوق اول غرزة كلاستر، بتجاهل الارتفاع، ماليش دعوه بالسلسله اللي انا جمعت بيها او اللي انا خدتها بعد ما جمعت ال5 سلاسل. باجي فوق غرزه الكلاستر بالظبط، بسحب الخيط وبقفل بمنزلقه.
تمام. بعد كده بقى الخطوة اللي جاية انا بشتغل منزلقة على كل غرزة بتقابلني. انا عايزة ادعم الحرف بتاع الشنطة شوية والمه لجوه شوية، مش عايزاه يكون واسع. بعد ما قفلت السطر بمنزلقة هاجي على الغرزة اللي بعد اللي انا قفلت فيها على طول اهو، من غير ما اخد ارتفاعات ولا اي حاجة. انا معايا حلقة على الابرة، هاجي في الغرزة اللي بعدها على طول وهسحب منزلقة، الغرزة اللي بعديها كمان منزلقة. كل غرزة بقى هتقابلني هشتغل فوقيها غرزة منزلقة. ما تشديش ايديكي قوي وكمان ما تخليهاش مريحة، يعني مجرد بس ان احنا هندعم الحرف بتاع الشنطة وهنلمه لجوه شوية. وصلت لاخر غرزة منزلقة، الحرف كله اهو بقى ماسك نفسه. وبصوا كمان الشنطة لمت لجوه ازاي اهي، بصوا. تمام كده خلاص احنا هنسحب الخيط كده، انا فصلته وهنسحبه. تمام. وبعد كده هاجي في الغرزة او الغرزة اشتغلتها، هدخل من جوه الشنطة كده وهتسحبي الخيط لجوه الشنطة كده. وبعد كده هتنضفيه بقى بإبرة التنظيف. خلاص هو كده بقى جوه الشنطة والشنطة اتقفلت على كده، او جسم الشنطة اتقفل يعني. خلاص بصوا هو بقى جوه الشنطة اهو، خلاص مفيش اي حاجه ظاهره من بره. بنيجي بس بابره التنظيف جوه وبنمشي بين الغرز. بعد ما قفلت الشنطه احنا هنعمل بقى للشنطه غطا صغير كده. الغطا انا هعمله جزء مستطيل بغرزه الحشو. اول حاجه بسيب جزء كده من الخيط بتاعي عشان ابدا بغرزه الحشو المزدوجه. بسيب في حدود كده 20 او 25 سنتي اهو، بعمل عقده البدايه بتاعتي. تمام. اهو الجزء القصير تحت زي ما احنا عارفين الغرزة دي ليها فيديو معانا اهو. بصوا الجزء القصير تحت، الجزء الطويل او المتصل بشلة الخيط على ايدي. بجيب الابرة كده وبلف الجزء القصير لفة على الابرة اهو، بيعمل لي حلقتين. بطلع من الاتنين مرة واحدة اهو. معايا حلقة على الابرة، بلف الخيط القصير تاني، بطلع من الحلقتين كمان مرة، بطلع من الحلقتين، وهكذا بجمع 15 غرزة. انا هعمل العرض بتاع الغطا 15 غرزة، وال15 غرزة دول بيدوني في حدود 10 سنتي تقريبا. تمام. ده العرض بتاع الغطا بتاعي. اشتغلت ال15 غرزة، معايا طرف الخيط القصير هاخده معايا تحت الغرز، هاخد سلسلة ارتفاع بداية الشغل بتاعي، وهشتغل فوق كل غرزة هتقابلني هشتغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين شكل الغرزة اللي انا بدأت بيها اهي. لان انا بعد كده لسه بعد ما اكمل القطعة هلف وهشتغل على الجنب التاني، فمحتاجة ان يكون في هنا حرف في وفي الجنب التاني حرف في عشان اعرف اشتغل عليها من الجنبين اهو. تمام. خلاص كل غرزة هتقابلني هشتغل فوقيها غرزة حشو، وبعد كده هخلص السطر وهاخد غرزة ارتفاع وهشتغل رايح جاي. القطعة دي هشتغلها رايح جاي او فوق السلسلة دي هشتغل رايح جاي لحد ما اوصل للطول اللي انا عايزاه. وصلت بعدد السطور ل 24 سطر. تمام. هنشوفهم وصلوا كام سنتي اهو، 14 سنتي بالظبط. تمام. عايزه تطولي عايزه تقللي العرض براحتك، المقاس ده انت اللي بتحدديه. تمام. انا المقاس ده كويس جدا 14 سنتي، فبدات ب 15 غرزه ادوني بالظبط 10 سنتي. تمام. انا لسه هشتغل كمان على الحرف بتاع القطعه بغرزه الحشو علشان الحرف يكون ماسك نفسه من كل النواحي كده. خلاص اهي دي اخر غرزه في السطر الاخير. بعد كده هاخد سلسله واحده ارتفاع، هاجي في نفس المكان. انا بقى بشتغل كده بالعرض او يعني في الارتفاعات بتاعه السطور من الجنب بتختاري قصاد كل سطر دي غرزه حشو، قصاد كل سطر غرزه حشو واحده بس. او السطر الاولاني هتيجي مثلا في الغرزه نفسها بعد الارتفاع طبعا وهتسحبي حشو. الغرزه اللي بعديها كان فيها ارتفاع بتدخلي، انت بتختاري بقى الاماكن اللي ينفع ان الابره تدخل فيها. بصوا لان ده الغرزه من الجنب اهو. تمام. سطر بيكون فيه ارتفاع وسطر بيكون فيه غرزه حشو عاديه. بتحاولي على قد ما تقدري ان انت تختاري مكان مناسب وان انت توزعي الغرز بالظبط جنب بعض. تمام. يعني بتيجي على كل سطر وبتشتغلي قصاده غرزة، يعني بتشتغلي على طول القطعة دي 24 غرزة. اشتغلت على الحرف الاول كله بغرزة الحشو. بصوا بقى متساوي جدا ازاي، بقى شكله
احلى من الاول. ده الحرف اللي انا لسه ما اشتغلتش عليه، بصوا الفرق، ده اللي اشتغلت عليه وده اللي ما اشتغلتش عليه. تمام. احنا هنغلف القطعة كلها دوران بغرزة الحشو، لكن هوريكم بس الاول بنشتغل في الزاوية بتاعة القطعة ازاي. انا جيت واشتغلت في اخر غرزة اهو في الجنب كده غرزة واحدة، باجي في نفس المكان وبشتغل غرزتين كمان علشان يكون القطعة اخده شكل الدوران، ويكون الجنب ده لافف كده ما يكونش متني لجوه. تمام. بعمل زي تزايد كده في الجنب ده. انا هلف على القطعة الجنب ده من 3 اضلاع، هنا وهنا وهنا. تمام. انا هسيب ده لان ده انا كده كده هثبت منه في ظهر الشنطة. عملت هنا في الزاوية دي 3 غرز، هاجي وهشتغل فوق كل غرزة من هنا غرزة، بعد كده هوصل للزاوية دي وهشتغل 3 غرز زيهم علشان يكون الزاويتين زي بعض، وهكمل شغل هنا بغرزة الحشو. كل غرزة هتقابلني هاجي فيها وهشتغل غرزة حشو. تمام. انا بعمل كده زي اطار. هكمل الشغل على ال3 اضلاع دول بغرزة الحشو، وهرجع لكم نشوف الخطوة اللي جاية مع بعض. واشتغلت دوران القطعة بتاعتي زي ما انتم شايفين بغرزة الحشو اهو، عملت لها زي برواز كده وفصلت الخيط، لكن فصلت الخيط على مسافة معقولة حدود 35 سنتي تقريبا، جزء كده لا بأس به يعني، علشان بعد كده ما يأثرش معايا، لان ده الخيط اللي انا هثبت بيه الغطا في جسم الشنطة. تمام. معايا ابرة التنظيف البلاستيك دي، انا هلضم الخيط فيها عشان نبدأ ان احنا نثبت الغطا في جسم الشنطة. هتثبتيه بقى خياطة، لو مفيش ابرة تنظيف وعايزة تثبتيه بمنزلقة مفيش اي مشكلة، ثبتيه بالطريقة اللي انت عايزاها. انا معايا ابرة التنظيف، هدخل هنا في الشنطة، معايا الشنطة بتاعتي اهي، هاجي على المكان اللي انا قفلت فيه او الظهر، هنضم الشنطة على بعض بالشكل ده اهو، الجنبين كده هضمهم على بعض، هطبقها كده وهختار مكان في النص بالظبط. اول حاجه بس قبل ما اثبت هحدد الطول اللي انا محتاجاه. انا محتاجه الغطا قصير كده، محتاجاه طويل شويه، طبعا انت بتحددي الطول اللي انت عايزاه اهو كده بالشكل ده، وبتظبطيه وبتيجي من الظهر هنا بتبداي ان انت تحددي السطر اللي انت هتثبتي عنده الغطا هنا مثلا، ولازم الجزء اللي هنا ده يكون قد الجزء اللي هنا عشان تتاكدي ان الغطا في النص بالظبط. تمام. بصوا اهو كده اظبطي الدنيا وتمشي على سطر واحد وانتي بتثبتي. هنيجي هنا كده اهو في اول مكان، وهنبدأ ان احنا نثبت خياطة عادية جدا، غرز خياطة عادية جدا كأنك بتخيطي بإبرة الخياطة العادية. في نفس المكان هتطلعي اهو على المكان اللي بعده وتثبتي الغطا. انا هثبته كده خياطة بإبرة التنظيف وهمشي منتظمة كده، وهرجع لكم نشوف الخطوة اللي جاية مع بعض. انا ثبت جزء الغطا اهو، ثبته من الظهر بخياطة. تمام. واتأكدت ان هو مظبوط وان المسافتين دول قد بعض. الخطوة اللي جاية بقى هنركب حاجة نقفل بيها الغطا، وهي الكبسونة المغناطيس. انا معايا الكبسونة دي اهي، معايا كمان حاجة تانية، معايا الجزء ده جزء جلد اهو. لو عندك سير قديم ممكن طبعا الخطوه دي ما تعمليهاش، دي حاجه كده انا هعملها كتغيير من شكل الشنطه. ومعايا الحلقه النص بيضاوي دي، ممكن لو عندك حلقه دائريه وسير قديم جلد مثلا ممكن تقصي منه الجزء ده. تمام. انا هركب الكبسونه المغناطيس كده هنا، وهركب جزء الجلد ده اللي انا قصاه زي ما قلت لك، لو مش موجود عندك ممكن ما تعمليهاش. تمام. بعد ما اركب الكبسونه هركب الجزء ده هنا كده كمنظر او كتغيير لشكل الشنطه. تمام. هوريكم طبعا ازاي، انا معايا شنطه تانية شغلاها هوريكم شكلها بيكون عامل ازاي اهو. ركبت الكبسونه المغناطيس بالشكل ده. تمام. وركبت الجزء ده كده، بصوا شكلها بيكون زي ما انتم شايفين كده اهو. تمام. دي الشنطه التانية اللي انا اشتغلتها، نفس الغرزه ونفس الموديل بالظبط. تمام. انا هركب بقى جزء الجلد ده بالحلقه بتاعته، وهثبت كمان الكبسونه المغناطيس، وهرجع لكم نشوف الخطوه اللي جايه مع بعض. ده شكل الشنطه بعد ما ركبت الغطا وركبت الكبسونه المغناطيس اهي. خلاص. الخطوه اللي جايه بقى وهي اخر حاجه، احنا هنركب البطانه. انا قصيت لها البطانه دي
زي ما انا متعودة بقص البطانة على شكل كيس كده، تمام، بمقاس الشنطة. يعني انا بحط الشنطة كده وبخلي القماش مجوز. اهم حاجة بتأكد ان المقاس من تحت مظبوط، بيوصل كده لاكتر من نص القاعدة بشوية، تمام، ومظبوط من فوق بالشكل ده. وبقوم قصة ومقفلة البطانة. بص الخياطة انا عامله لكم بلون مختلف علشان تشوفوا الخياطة ماشية ازاي. باجي بقى على الحرف بتاع البطانة من فوق وبتنيه كده اهو. بصوا حاولت على قد ما اقدر طبعا ان الالوان تكون متناسقة. دي الشنطة التانية اهي، وعملت لها البطانة دي بنفس الطريقة. بتني البطانة كده لبره اهو، ده الظهر، وبدخلها وبثبتها بإبرة الخياطة العادية. بفتح الشنطة، بجيب البطانة، تمام، وبدخلها جوه الشنطة. بعد طبعا لازم اتأكد ان انا منضفة الشنطة ومركبة اي حاجة هتتركب بخياطة. بعد كده بدخل البطانة كده وهي متنية، وباجي على النص بالظبط من هنا، وببدأ ان انا اثبت بإبرة الخياطة العادية اهو، بالإبرة العادية، وببدأ ان انا اثبت في حرف الشنطة. وتتأكدي ان البطانة مقاسها مظبوط وواصلة للآخر. تحطي ايدك كده وتتأكدي ان المقاس من جوه مظبوط، تمام. دول البطانتين اللي انا قصيتهم للشنطتين. انا هثبتهم الاتنين وهرجع لكم عشان اوريكم الشكل النهائي للشنطة. دي الشنط بعد ما فنشتها، وكمان اشتغلت للشنط السير او الدراع الكروس ده. الفيديو اللي قبل ده على طول هتلاقوا الفيديو بتاع الدراع، هحط لكم اللينك في صندوق الوصف، وكمان هتلاقوه في اول تعليق على الفيديو. سهل وبسيط جدا وما بياخدش وقت. شوف البطانه من جوه بعد ما ركبتها اهي. بصوا ده التثبيت بتاع البطانه، بصوا شكلها من جوه بسيطه جدا وما بتاخدش وقت، تمام. شوف الشنطه التانية، البطانه بتاعتها، طريقه التثبيت بنفس الطريقه، تمام. القاعده والدراع بتاعها بنفس الطريقه، تمام. هنشوف بقى التفاصيل بتاعت الشنطه كلها، اخدت قد ايه خيط ومقاساتها قد ايه. اول حاجه نشوف كميه الخيط اللي الشنطه اخدتها. الشنطه اخدت تقريبا 300 جرام، لان انا مركبه جنشات وبوري وشمع ومركبه البطانه، فممكن نشيل كل ده. 35 جرام الزياده. الشنطه اخدت 300 جرام بالظبط بكل تفاصيلها بالغطا، تمام. ممكن تكون كمان اقل من 300. المفروض كنا وزناها قبل ما نركب الجنشات والحلقات والحاجات دي. تقريبا 300 جرام، هتقل حاجه بسيطه جدا. طول الشنطه بعد ما اتقفلت 18 سنتي بالظبط. الغطا 14 في 10 سنتي، تمام. القاعده كنت بادئه بيها اهي، وصلت معايا بعد الشغل ل20 سنتي بالظبط طولها بعد ما اشتغلت عليها. والعرض بتاعها يعني حوالي 7 سنتي. الخيط ناعم وجميل اهي. اتمنى ان شاء الله ان هي تكون عجبتكم. هستنى طبعا رايكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، واللي لسه بيشوفني لاول مره وما عملش اشتراك يدوس على كلمه اشتراك او سبسكرايب الموجوده تحت الفيديو، وكمان يفعل الجرس علشان يوصلوا كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.